السيدة الوزيرة. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. فعلا المجال السياسي بحكم واحد التجربه اللي دزنا منها في العمل مع الجمعيات والتعاونيات. وعلاش حزب التجمع الوطني للاحرار؟ لانه الحزب اللي كيهتم اكثر بالمراه. هذا الحزب اللي كيهتم اكثر بالمراه، وخير دليل على ذلك كنشوفوا مخطط المغرب الاخضر اللي حتى واحد فينا ما يمكنش ينكر الوقع تاعو لا على الصعيد الجهه ولا على الصعيد المغرب كله. هذا الوقع اللي كان لا على تنميه القدرات ديال النساء ديالنا في القرى ولا كذلك في المدن، وكذلك على البنيه التحتيه وعلى فك العزله في المجال القروي. إن دل فإنه يدل على المكانة ديالكم والمحبة اللي في القلوب. العمل السياسي احنا كنعرفوا الإشكالات اللي كيطرح، وكنعرفوا الصعوبة ديال أننا نلقاو فاعل سياسي يعني يحظى بالشعبية. اليوم كيتواجد معنا نموذج من الفاعلين السياسيين والسياسيات اللي كيحظوا بهذا الحب وبهذه الشعبية، وهي السيدة مباركة بوعيد. مرحبا بالجميع. إذا هذا النهار هذا لا جينا لهنا كل واحد فينا خصو يسول راسو لماذا أتينا إلى مدينة سيدي فني. أولا نفرحوا جميع بهذه المناسبة اللي هي مناسبة انتخابات، بمناسبتها يعني الانتخابات ديال نهار 4 شتنبر يوم الجمعة المقبل. اشنو كيذكرنا اشنو بغينا من نهار 4 شتنبر؟ نهار 4 شتنبر هو يوم تاريخي سيسجل بمداد الفخر والاعتزاز في سجل تاريخ المغرب الجديد، وغادي يكون يوم الفصل بين نظام تسيير الجهات سابقا والتسيير الجديد. مدينة سيدي فني حزب التجمع الوطني للأحرار، تحية طيبة لكل الحضور الكريم اللي كنشكرهم على حضورهم وعلى صبرهم معنا. أنا ما غاديش نطول عليكم، غادي نقول لكم جوج كلمات وغادي نقول لكم واحد السر. لأول مرة في حياتي وأنا كان حاضر لمدة 15 سنة للطلبة، والأكثر من هذا الحضور هذا لم أشعر بالرهبة إلا هذا اليوم. الرهبة إلا هذا اليوم. علاش؟ لماذا؟ شعرت بالرهبة نظرا لأنني أقف في مكان وفي مدينة وأمام تاريخ قوي. لهذا شعرت بالرهبة، لأن هذه المدينة اللي كنتواجدوا فيها وهذه القبائل اللي تكون هذه المدينة هذه لها تاريخ كبير جدا، تاريخ في الصمود، تاريخ في النضال، تاريخ في التحدي. لهذا ما يمكن أي إنسان يجي لهذه المدينة ويقف أمام ساكنته ولا يحس بالخوف ويحس بالرهبة ويحس بالاحترام والتقدير. الجهه الجديده انا كنقول هنيئا لنا، وانا فرحانه جايه في الطريق دابا وكنقول الحمد لله اللي تجمع شمل هذه المنطقه وتجمع شملنا. بصفه شخصيه الاخوان والاعمام دابا رجعوا كلهم في منطقه واحده. اريد ان اشكر بصفه خاصه السيد المنسق الاقليمي لأنه يمثل أحسن تمثيل هذه المنطقة ويمثل أحسن تمثيل سيدي فني، وهذه شهادة لابد للملاحظة كشاب من منطقة من أبناء سيدي فني، ككفاءة الحمد لله، وأطر من ضمن الأطر اللي يمكن نفتخروا بها. وايضا اشكره على الصراحه ديالو. انا سمعت له دابا كنقول هذا هو الجيل الجديد اللي بغينا في الممثلين ديالنا ان شاء الله.
اشكر ايضا وبصفه خاصه السيد وكيل اللائحه الاستاذ العربي حسن. نشهدوا له. انا من النهار اللي بديت كنشط في الحزب كنعرف بانه الاستاذ العربي اقسام كان دائما كيتعاون معنا، كان دائما كيعاوننا، وايضا معترف له على في الوسط الوطني او على مستوى الوطني في الحزب بكفاءته وباخلاقه الحمد لله وبتمثيله باحسن تمثيل هذه. أنا مالي مصدر